من وقعت بالقاع دا يضرب بيه، قلت له انا عراقي، انا عراقي. انا ما اعرفه هو منو دا يضرب بيه، والله ما كنت اعرفه منو، والله العلي العظيم، والله ما اعرف منو. قمت وقفت، ركض هو، وقفت قلت له تعال تعال، وين العراقيين؟ افزعوا لي العراقيين، اخوتي وين العراقيين يا ولو؟ اصيح. اقول لك تصيح وين العراقيين، هو الكاتلك عراقي ترى، الكاتلك عراقي وانت خطيه ما تعرفه، جاي تحلف ما تعرفه، تحلف بربك انت هذا الشخص ما تعرفه من ضربك. ولكم ضاعت والدتي وضاعت والدتي، ما راح انزل مستوى، المستوى ما راح انزل، ما راح. اي بعد هاي تعرف شو وقت؟ بالنعال. هاي تعرف شو هاي شو وقت تسويها؟ هاي من اشوفك. بالنعال. هاي من اشوفك. والله هاك هاك. هاي من اشوفك. هذا النعال حلقة عرض وطول. هاي سوي عافية. كرم انا نزلتيني انت، قسما بالله ما نزلتيني، اقطع ال live كله بالنعال. لا خطيه، انت ما تعرفه، تحلف انت ما تعرفه، هذا منو؟ ولازم النعال بيده منو؟ هنا لسانك شطوله وتغلط وتسب. من شفت ليش ما طلعت عضلاتك عليه وطلعت لسانك هناك؟ لو بس باللايفات انت لسانك طويل. هنا ما ظلت مسبه ما سبيته وتقول ما اعرفه. خطيه ما يعرفه. سيادة الوزير ترى دا ينتظرك، بالقرآن ألف رسالة جتني، يقول ضروري، يعني ضروري يريد يلتقي وياك هسه. خلي راح بس انزلك احكي حكايتين و هذا يا وزير، انا اريد اعرف يا وزير منتظرك، اريد يشوفك، وعشر مرات داز رسالة بس حتى يشوفك. منو انت؟ شنو انجازاتك؟ شو حتى بالتيك توك الناس ما تحترمك. بعد يا وزير هذا اللي يريد يشوفك، اللي هو يدز رسائل حتى انت تقبل وتروح حتى يشوفك. شو انت ظليتوا تشذبون باسم الحكومة وباسم الوزراء وباسم الوزارات؟ الوزير يريد يشوفك، الوزير هذا يريد يشوف، ليش ما يشوف هاي عوائل الشهداء؟ ليش ما يشوف هاي الناس المحتاجة؟ ليش ما يشوف هاي الناس المعاملاتها صار لها سنين ما حد محركها من مكانه؟ الوزير يجي يشوفك انت؟ الغدر مو من شيم للرجال، تغدر بشر جاي سياحة ويتمشى وتغدره. فاكو كلمتين راح احكيها على البث المباشر من هذا الحساب، لان تليفوناتي مباقن كلهن، فاتمنى من الجميع الحضور على البث المباشر من هذا الحساب بعد شوية، وتسمعون باذانكم وتشوفون بعيونكم. تعال بس فهمني، يا غدر هذا تحكي به؟ يا غدر؟ الغدر اذا واحد من ورا يضربونه وما يدري من الضاربة، هذا الغدر اللي نعرفه احنا. بس هو اجاك وصاحك وانت درت وجهك عليه وشفته وما ادري ايش قال لك وما ادري انت شنو قلت، وانت لزمته من رقبته وهو لزمك من رقبتك. بعد يا غدر تسولف عنه انت؟ احنا ما شفنا واحد ضربك بالطابقه من ورا، ما شفنا واحد غدرك. شنو الكلاوات هاي؟ قول ما قدرت له، قول انا بس لسان، انا بس باللايفات لساني طويل، هيك يقول. بس مال غدرك لا، الفيديو موجود كنا شفناه، ما حد غدرك ترى. وخبصتنا خبص، تعاركت وانقتلت. ما يراد لها روحه للقاضي، كافي سد الموضوع، كل يوم فاتح live، كل يوم صور فيديو، تعالوا لهذا ال live راح اسولف لكم، وتعالوا شوفوا وتعالوا سمعوا. كافي، انبسطت وانتهت السالفة. يا اخي انزل انزل، مو زين عليك، لا تزلق وتوقع تتعور. طبعا هاي الحركات كان يسويها قبل لا ينخبز، هو فد شخصية وسولف بالرجوله، طولك 3 امتار من 4 امتار، ما قدرت على واحد صاعد فوق السيارة شكو. لا لا واضح انتو بس. قسما برب الكعبة، قسما برب الكعبة، المشاهير دول الكل شلع، من اصغر واحد لاكبر واحد. اللي اشوفه مستهزئ بفرانك ولا ادوس على راسه بالقندره، وين وكان من يكون. تعال حبيبي حس. اولا انت شلك علاقة؟ انت شلك علاقة دخلت نفسك بالموضوع. ثانيا انت منو حتى تدوس على الناس؟ منو انت؟ انت توك طالع من السجن ترى. اقعد واهدأ، اهدأ، مو زين عليك هاي الفعاليات. هو يدوس على راس المشاهير وعلى راس اللي يشمتون به. انت منو؟ انت منو؟ بس فهمني شنو انت؟ والله العظيم اي واحد يجي يظل يسولف بالمراجل بالتيك توك. انت منو؟ فرانكو منو؟ انت لو مو هاي الناس هم يعطوكم دعم، عايشين على الدعم وصعدتوا بالدعم، وهسه كل واحد لسانه شطوله. انت مالك علاقة ولا تتدخل، ومنا وبعد من تريد تحكي لك حكاية اول افتهم معناتها بعدين احكي. فاحترم الناس حتى الناس تحترمك. شوفوا بنات شلون صارت الوقف، بس انا شوي خذيت مي هواي، فقلت تحطون مي اقل لا تصير بعد اكثر وقفها. شوفوا جمال الوقف، لا وقف يعني شلون صارت. شوفوا المنظر يحكي. انا السؤال الوحيد اللي مدوخني وما لاقي جواب له، هاي شلون خريجة؟ شلون صارت خريجة هاي؟ هو هذا اسمه وغف لو رغوه؟ هاي يسمونها الرغوه مال القهوة، مو وغف. ذاك الوغف مال التايت مال الزاهي ذاك يسمونه وغف. يا خريجة شلون صرت خريجة انت؟ والله اريد اعرف يعني وين اكو خريجة ما تعرف ابسط الاشياء. وغف لا خير ان شاء الله، ما شاء الله عليك خريجة من جامعتين. ايش رايكم بهال outfit الحلو؟ ايش رايكم بهالميك اب؟ شوفوا الجمال. بس اني هالايام تدرون بيه صاير بالي كله يم السفر، وين؟ الايران. قاعدة اتصفح بالانستغرام حالي حال اي شخص، الله شاهد، فجأة شفت صفحة وين ايرانا، شفت مشاهير هواي هواي مشاهير رايحين المركز وين ايرانا. طبعا خابرت اصدقائي المشاهير، قلت لهم تعالوا قولوا لي شنو موضوع هاي الصفحة وكلكم رايحين وكلكم مسوين هنا عمليات، دزوا لي صوركم هسه شلونكم، شفت النتائج تجنن. قلت لهم زين وصلوني الهم، اعطوني رقم علوش، هو الولد اسمه علي علوش، شعره curly، ها قالوا لي تواصلوا وياه، هذا مسؤول عن المشاهير. فشباب تعالوا نراسله وخلينا نشوف شنو الامور والكادر نوين ايران. اولا مصدقينك ما يحتاج تحلفين، انت كنت تصفحين وشفتي خطيه المشاهير وشفتي مركز نوين ايرانا، هو اسمه نوفين ايرانا مو نوين ايرانا. هاي اولا. ثانيا اصدقائك المشاهير انت غير تقولين كلهم كذابين كلهم غدارين وغدروك وطيروا حسابك واعدائك كلهم اعداء النجاح، منين اصدقاء مشاهير؟ وتفكرين بالسفر لايران انت صاير كم سنة تفكرين بالسفر لايران؟ لو تقولين تردين واحد ياخذني. شوفوا بنين، انت ما سالفة ايران عود ما تعرفينهم وما شايفتهم واول مرة تشوفينهم وعلوش وشعره curly وما ادري شنو، خلي ولد ذني. انت وين سويتي عمليات التجميل مالتك؟ انت عمليات التجميل مالتك وين سويتيهن؟ مو مركز نوفين ايرانا؟ ويا من؟ مو وي آية خليل رحتي؟ مو هي خذتك اللي هناك وسويت العمليات بمركز نوفين ايرانا؟ هسه ما تعرفين خطية، اول مرة شفتيه وشفتي الشغل مالتهم وين المشاهير وعجبتك النتائج. wow، انت لما تكذبين فكري، انت غير قبل فيديوهات ناشرتهن ومسولفة عنهم وكنا ندري رحت هناك سويت عمليات التجميل مالتك، وهسه ايش تردين تسوين مثلا؟ طايحين هناك شنو من عمليات تريدين تسوين مثلا اللي هسه ما مسويتهن؟ عندك بعد عمليات تردين تسوين؟ ايش تردين تغيرين بعد؟ بس مال عود ما تدرين وهيك تتصفحين وخلي يولد. مركز نوفين ايرانا المشهد انت رايحت له ويا آية خليل اكثر من مرة وسويت عملياتك هناك. كافي كذا. مطلوبي شوية طلعت الزرور، طلعت النار كلها، انا زري طالع، الدنيا انقلبت. اجا واحد هددني، قلت له عمي روح نزل، اذا تريد ادز لك صورة زيزي هم نزله، مشان ما تروح بابا ترى طاق الدنيا جوايا، انا روحي لعبانه. جيان الفيلي تحرض البنات العالم، هو من علمني غير بنات العالم دين الحلو؟ وانا ليش صرت فاشلة تالي وقتي؟ هو انا غير اختلطت ببنات العالم اللي ابويا قال لي تعلمين بنات العالم؟ ها؟ ابويا كان يقول لي شوفي بنات العالم، شفت بنات العالم صرت مثل بنات العالم. انا شنو اللي سويته؟ انا صايرة نفس الخريه، انا وبنات العالم. هاي ابويا يقول لي اياها صيري مثل بنات العالم، انا صرت. انا قمت اطلع شنو واذا ما طلع زر انقلب الدنيا عليه. والله ما اعرف اردفتهم هاي الوقاحة منين تجي؟ يعني هذا اللسان الطويل يعني يجن يسوون الشيء الغلط ويتباهن بيه وكانه ما مسويات شيء. راحت جاي تسولف مطلع زري واطلع هذا واطلع ذاك. ما اعرف انا حكومتنا ليش ساكته. لجنة محتوى الهابط يعني بعد ذني شو يسوون حتى تجون تحاسبونهم؟ هي هاي مو طلع اسمها بالمحتوى الهابط، ليش اللي هسه تلعب كيفها؟ شو من ورا ما طلع اسمها صار لسانها اطول. تقول ابويا قايل لي هيك، هنيال ابوك وهنيالك على ابوك. والله صايرة حالها حال بنات العالم وما ادري شنو، وتخربت بنات العالم. ترى بس البنات الفاشلات المثلك يتابعنك، بنات الشريفات المحترمات المتربيات صحيح ما يجي يتابعنك انت وامثالك. فشكو وحده فاشلة ومو محترمه مثلك تجي تتابعك. يا ريت نشوف حل لهاي النماذج اللي جاي كثرا وجاي يحجن بقوة، يعني شلون عندهن سند، عندهن ظهر بالحكومة وما يخافون من احد. اذا هيج فهمونا حتى احنا بعد نبطل نقعد ونسكت وما نجيب طاريهن، واذا لا شوفونا حل وياهن، شوفونا حل وياهن وخلصونا من هاي النماذج اللي دمرت البنات دمار وعلمتن على هواي شغلات. كافي لهنا وكافي.